عنده واحد 20 ثانية وكيقطع باش ما يبانش لك كذا ويبان كذا ويبان كذا، فكيوجدوه لك هما على احسن ما يمكن ان يكون. فللحلقه الاولى على الحلقة الثانية على الحلقة الثالثة على الحلقة الرابعه، وما بقاوش المسلسلات ديال 30 حلقة اللي دوزناهم شحال هذه في الاخر السبعينات وبداية ديال الثمانينات. مسلسل فيه 30 حلقة كيجيبوها بزز، وديك 30 حلقة كيدير لك حلقة في السيمانة. دابا راه 4 المسلسلات في النهار، وكل مسلسل مد البصر، كاينين 780 حلقة، 1200 حلقة. المسلسل اللي كيشرفوا فيه الممثلين ها 5 سنين، ها 8 سنين، ها 9 سنين، وداك الشيء راه ينكت نكتا في القلب. النهار الاول والثاني والثالث والرابع والخامس والسادس، امتى غتبقى هاد السيدة راضية على داك الزوج؟ انا باقي ما دخلتش معاك المضمون ديال المسلسلات. مضمون المسلسلات هذا كهدم في بناء الاسلام، يعني بالعلالي. بلا ما ندخل على القضية ديال صارت المسلسلات تدافع عن السفاح وتدافع عن الزنا وتدافع عن العلاقات غير الشرعية. نتحدى الناس يجيبوا لي مسلسل واحد فيه جوج الناس مزوجين وبقاو مزيانين مزوجين من بداية المسلسل الى اخره. اما كيكونوا عزكم الله كيكونوا كيتحابوا عزكم الله في علاقة غير شرعية، بمجرد ما كيتزوجوا كتبدا الخيانة ويبداو المشاكل. كلمة جوج من هنا، لا عطية لا ضربيه لا كذا، سميتو محامي المحكمة طلع هبط. كتظن باللي داك الشيء، كتظني انت باللي داك الشيء غادي يبقى زعما ما غاديش ياثر فيك. اما اللي دخلنا لمواقع التواصل الاجتماعي راه ما نديروش الدرس، راه ما نصليو العشاء حتى 12 الليل. فانتبهوا، فانتبهوا، الله يجازيكم بخير. انتبهنا، الله يجازيكم بخير. وضرب داك الشيء اللي كله اللي قلتو ضربوه في ناقص واحد ودوزو جهة الرجالة. لا يغرنك كثرة الاسامي. الشباب، الشباب، الفيسبوك، لا تغرنك الاسامي. السحابة الماطره، البؤبؤ الفعال، الشاب الوسيم، فراوله الشتاء، على ديك الهضرة الخاويه. غتلقاه قرزوز ومحراش ورا التليفون، ما كاين لا فراوله ولا مولاي بيه. راه كاين اشكالات كتوقع. علاش اشكالات؟ على مستوى التصور.